صل وسلم وبارك على آلك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه، الواضي برهان المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه، جعل مجده عظم شان وخلق الخلق عليك وهو تبارك علما، وبتدل من فائد المنة ما جرى به في أكداره الكسبة. فارس ليل مصر فلكه وجل بن الرحمة دل قدر دل زلت بحلق هذا العبد المهبوب، فأثر أثر أثر به في عوالم الشهادة والغيوم. فما جل هذا المن الذي تكرم بالمنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان، صورة كاملة نحرت في قلب محمود، فضرت بوجود أكناف الوجود، فدرجت بر الأوالي بطراز تكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع شأني ودرجي، أنت فتى يدي رات العالمين، يا وهيل الجود والكرم. صلوا على النبي محمد. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع شأن ودرج، أثبت يدي رات العالمين، يا أهيل الجود والكرم. يا رسول Thank you.
على الوطن semuanya keluarkan من الإيمان lebih keras انحضوا يا للوطن يا للوطن يا للوطن وقفوا من الهرمان انحضوا إندونيسيا النبي محمد اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك وعلى تجلى الحق في عالم قدس الواسع تجلي وقضى بانتشار الفضل في القريب والشاسع صلى الله عليه فله الحمد الذي لا تعس افراده بتعداد ولا يمل تكرار بكثره ترداد حيث ابرز من عالم الامكان صوره هذا الانسان ليتشرف بوجود الثقلان وتنتشر أسره في الأكوان فما من سر التأثر بقلب منيب إلا من ثوابه فضله على